مرحبا. إذا أنتم عم تتعلموا عربي وبدكم تسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية يلي هي وحدة من اللهجات الشامية، فأنتم جيتوا على المحل الصح. أنا مها، وهيدي التشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم بهيدا الفيديو رح نحكي عن عبارات نحن بنستعملها بلبنان كتير، ولأنه أنا عملت فيديو قبل كتير بيشبه هيدا الفيديو وحسيت أنه أنتو حبيتوه، قررت أعمل فيديو تاني لأنه نحن عنا كتير عبارات بنستعملها وكتير أمثال لبنانية بنستعملها بحياتنا كل يوم. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. أول عبارة رح نحكي عنها اليوم بتقول الجار قبل الدار. شو يعني الجار قبل الدار؟ مين هو الجار؟ الجار هو الشخص يلي بيكون عايش معنا بنفس المبنى بنفس البناية، هيدا اسمه جار. يعني أنا هون عايشة بالشقة وبالبناية في 8 شقق، وبهول الشقق عايش ناس، هول هن الجيران. أوكي، فهيدا هو الجار. شو يعني الدار؟ الدار يعني هو البيت. أوكي، فشو يعني لما نقول الجار قبل الدار؟ يعني لما نحن نروح بدنا نشتري بيت، أو مش بيت، لما نحن نروح بدنا نشتري شقة مثلا، بدنا نسكن بشقة جديدة، لازم نسأل عن الجار قبل ما نسأل عن الدار. يعني أنا لازم بدي أعرف مين هن جيراني قبل ما أقرر إذا أنا بدي أسكن بهيدا البيت أو لا، قبل ما أنا اشتري هيدا الشقة أو قبل ما أنا استأجر هيدا الشقة. لازم أعرف مين هن جيراني. يعني لهالدرجة نحن عنا بلبنان وبثقافتنا نحن كعرب الجار كتير مهم. فأنا بدي أنا أتأكد إنه جيراني مناح قبل ما أنا اخد هيدي الخطوة. اوكي، لانه نحن كتير منفكر، يعني منعتبر انه اذا كان عنا جار مش منيح هيدا الشي رح يعملنا مشكلة لبعدين. اوكي، وبالعكس اذا انا كان عندي جار منيح بقدر انا اعتمد عليه، بقدر اطلب منه، بيقدر هو يساعدني اذا انا كنت بحاجة لمساعدة. فهيدا الموضوع كتير مهم وهيدا الشي كتير حلو، ونحن هيك بنفكر. هلأ بثقافتنا نحن الجيران عادة بيقدروا يطلبوا من بعضهم اي شيء، ما في مشكلة، يعني ما فيها شيء ابدا. اذا انا بروح لعند جارتي بدق الباب، اذا بدق على جارتي وبطلب منها مثلا بدي سكر، بدي لبن، اي شيء. من يومين اجت جارتي لعندي، دقت الباب علي وطلبت مني سرافة. شو يعني سرافة؟ يعني كان معها $50 وبدها اياني اعطيها سرافة، يعني اصرف $50 واعطيها 20 و20 و10 دولار. اوكي فهيدا الشي كتير عادي. فاليوم بهيدا الفيديو مش بس رح تتعلموا عبارات وأمثال لبنانية، كمان رح تتعلموا عن ثقافتنا نحن كعرب كلبنانية. مثل العادة أنا دايما بحاول أعمل هيدا الشي بالفيديوهات، لأنه أنا بعرف أنه أنتو كمان مهتمين بهيدي اللغة العربية وكمان مهتمين بثقافتنا نحن كعرب. تاني مثل رح نحكي عنه اليوم بيقول عصفور بالإيد ولا 10 عالشجرة. شو يعني؟ عصفور واحد بالإيد أحسن من 10 عالشجرة. يعني إذا أنا مثلا عم فتش على شغل وعم بعمل مقابلات وفي عندي كتير خيارات، أوكي، وفي عندي شركة اتصلت فيي وقالت لي أوكي أنت فيك تشتغلي معنا ونحن رح نقبلك، هيدا الشي مضمون. يعني أنا مأكدة إنه أنا هلأ صار فيي روح أشتغل بهيدي الشركة، فهيدا الشي صار بإيدي وهيدا الشي معي أنا وقادرة أنه أوصله.
اوكي، هيدا عصفور بالايد. 10 على الشجرة يعني في اشياء تانية، في احتمالات تانية، في اشغال تانية. انا عندي احتمالات تانية، بس الاحتمالات التانية مش اكيدة، يعني مش مضمونة. يعني انا عملت كذا مقابلة بس ما حدا اتصل فيي وقال لي اوكي نحنا قبلناكي فيكي تشتغلي معنا. فهيدا الاشياء او هيدا الاحتمالات التانية هي مش مضمونة، هي مش بايدي، هي احتمالات بعيدة بعدها على الشجرة مثل العصافير على الشجرة. فانه هيدا الشي المضمون هو احسن من شي مش مضمون. فحتى لو انا كان عندي شي واحد مضمون، اكيد هيدا احسن من 10 اشياء مش مضمونة. لانه انا اذا خسرت هيدا الشي يلي معي انا، الاشياء التانية يمكن ما اقدر انا اوصلها، يمكن ما اقدر انا حققها. فهي رح تبقى احتمالات، ورح تبقى اشياء مش مضمونة واشياء مش اكيدة. المثل يلي رح نحكي عنه هلأ انا كتير بحبه، بيقول اذا كان حبيبك عسل ما تلحسه كله. اذا كان حبيبك عسل، شو يعني عسل؟ عسل يلي هو بتعمله النحلة، والعسل كتير طيب وكتير غالب، كل الناس تقريبا بتحب العسل. فإذا كان حبيبك عسل، يعني أنا عم بحكي عن شخص معين بحياتي، إذا كان هيدا الشخص كتير منيح، هو مثل العسل، إذا هيدا الشخص دايما بيساعدني ودايما بيخدمني، دايما بيوقف حدي، مش يعني أنا استغل هيدا الشي. فالجزء الثاني من المثل بيقول ما تلحسوا كله، يعني كأنه ما تاكلوا كله. اوكي، مش يعني انا كمان استغل هيدا الشخص بطريقة مش حلوة. يعني بالرغم من انه هو كتير منيح وما بيقول لا على شي، انا كمان لازم يكون عندي حدود. مش لازم انا كمان دايما اطلب من هيدا الشخص. ليش؟ لانه بالنهاية هيدا الشخص يمكن يتغير ويمكن ينزعج ويمكن يحس انه يمكن يحس حاله مش مرتاح ويبطل بده عن جد يساعدني انا كل الوقت. لانه بالنهاية الحياة اخذ وعطا، ما فيني انا ضل كل هالوقت عم باخد وما عم بعطي، ما بيمشي الحال. العبارة يلي رح نحكي عنها هلأ كمان حلوة كتير وبتضحك، بتقول مثل الحمام المقطوعة ميته. شو يعني؟ الحمام هو التواليت، وشو يعني مقطوعة ميته؟ يعني ما فيه مي. مقطوعة يعني ما في مي، انقطعت المي. فعم تتخيلوا انتو اذا بدكن تفوتوا على الحمام ولقيتوا حمام بدون مي، كيف رح يكون الوضع بالحمام؟ رح يكون الوضع كتير صعب، ورح يكون الموضوع كارثة. فنحن بالنسبة لنا كمان وبثقافتنا نحن العرب كتير بنهتم بموضوع الحمام وبموضوع المي. يعني أغلبية العالم، إذا ما بدي أقول كل العالم، لما بدهم يستعملوا الحمام، لما بدهم يفوتوا على الحمام بيستعملوا المي كمان. أوكي، هيدا الشي كتير مهم عنا نحنا، النظافة، يعني النظافة كتير مهمة. أوكي، هذا الشي كمان موجود بالدين وخاصة بالدين الإسلامي. ف إذا كان في حمام بدون مي، يعني كأنه ما في حمام بالنسبة لنا. يعني بعد شوي يمكن ما نستعمل الحمام، نفضل إنه ننطر وعلى إنه نفوت على الحمام وما نستعمل المي، يعني لهالدرجة. ف إذا أنا قلت مثل الحمام المقطوعة ميته، يعني أنا شو عم جرب أقول؟ كأنه عم جرب أقول إنه هيدا المحل كتير في فوضى. إذا أنا رحت على ما بعرف على شركة وفتت على الشركة، فتحت الباب، فتت لجوا وبدي جرب أحكي مع المدير مثلا، بلاقي عجقة كتير وناس وضجة وأصوات،
مش معروف شي من شي، يعني ماني عارفة أنا وين المدير، ماني عارفة وين لازم روح، ما في صف مثلا، ما في نظام. فإذا قالوا لي كيف كانت الشركة، شو كان انطباعك عن هيدي الشركة، شو رأيك بهيدي الشركة، في يقول انه فتت على الشركة وحسيتها مثل الحمام المقطوعة ميته، يعني العالم كلها هونيك الموظفين مش مرتاحين وما حدا عارف شي من شي. المثل يلي رح نحكي هلأ عنه بيقول ايد وحدة ما بتزقف، ايد وحدة، هيدي ايد ما بتزقف. يعني انا اذا بدي زقف لحدا ما في زقف بايد وحدة، انا بحاجة لايدتين، فشو يعني هيدا المثل؟ هيدا المثل اكيد المعنى هو بيحكي عن تعاون. يعني لما نحن نقول هيدا المثل بنكون عم نقول انه نحن لازم نتعاون مع بعض، نحن لازم نشتغل مع بعض، نحن لازم نساعد بعض، وشخص واحد ما بيقدر يعمل شي لحاله، او انه بيقدر يعمل بس مش مثل ما لما يشتغل مع شخص تاني ويتعاون مع شخص تاني، فهول الشخصين رح يقدروا يعملوا اشياء اكتر بكتير، ورح يقدروا يحققوا اشياء اكتر بكتير، ورح يقدروا يوصلوا لأهداف اكبر بكتير. إذا بدي أعطيكم مثل صغير إنه أيمتى ممكن اللبنانية يستعملوا هيدا المثل، هلأ بهيدي الأيام. من زمان كان في كتير لبنانية، خاصة رجال لبنانية، يقولوا إنه هن لما يتجوزوا مرة ما بدهم هيدا المرة تروح تشتغل كل يوم برات البيت. في كتير ناس هيك، وبعد لهلأ في ناس بيفكروا بهيدي الطريقة. فهلأ بهيدي الأيام، لأنه الأيام عم تتغير، الحياة عم تتغير، كل شي هلأ صار غالي، الحياة صارت كتير مكلفة، بدها كتير مصاري. فهلأ بهيدي الأيام في كتير ناس هلأ تغيرت، رجال صاروا يقولوا هول الرجال هن ذاتهم انه ايد وحدة ما بتزقف. يعني لازم بهيدي الأيام المرأة والرجال اثنيناتهم يشتغلوا بالبيت، يعني اثنين مزوجين اثنيناتهم لازم يكون عندهم شغل، اثنيناتهم لازم يكون عندهم دخل، يعني مصاري، لا يقدروا يعيشوا حياة مريحة. فعن جد بهيدي الأيام، يعني إذا الرجال بده يشتغل لحاله وهو رح يكون مسؤول عن كل العائلة، عن المرأة والأولاد، الحياة رح تكون صعبة شوي صراحة. أكيد حسب الرجال وحسب شو بيشتغل هيدا الرجال، في أشغال كتير منيحة، بس إذا هو كان موظف عادي بيشتغل بشركة، هيدا المعاش يلي رح يقبضه ما رح يقدر يأمن حياة كتير منيحة، والمستوى تبع الحياة ما رح يكون كتير عالي. اوكي، المثل يلي رح نحكي عنه هلا كمان كتير نحن بنستعمله، بيقول طنجرة ولقت غطاها، طنجرة ولقت غطاها. امتى بنقول هيك؟ شو هي الطنجرة؟ نحن بنستعمل الطنجرة بالمطبخ لما يكون بدنا نعمل أكل، لما يكون بدنا نطبخ بنحط الأكل بهيدي الطنجرة وبنعمل أكل بنطبخ، هذه هي الطنجرة. الغطا يعني هو الغطا يلي نحن بنسكر فيه الطنجرة، هيدا هو الغطا، منغطي يعني. ففي طنجرة وفي غطا. لما نقول هيدي الطنجرة لقت غطاها، كأنه نحن عم نقول انه عادة بنكون عم نحكي عن شخصين، انه هول الشخصين كتير مثل بعضهم وكتير مبسوطين مع بعضهم، كتير متفقين مع بعضهم، متفقين يعني كل واحد بيعرف الشخص التاني شو بيحب، ويمكن هن بيحبوا نفس الاشياء وكل شي تمام وكتير مبسوطين. دايما بنقول هيك، مثلا ما بعرف شخص كتير بحب يظهر وكتير بحب السفر، وبيوم من الايام تعرف على شخص تاني مثله
كمان كتير بحب يظهر وكمان كتير بحب يسافر. فبنقول هيدي طنجرة ولقت غطاها. هيدا الشخص لقى شخص تاني كتير بيشبهه مثله، بيحب نفس الاشياء، عندهم اشياء كتير مشتركة، وهن كتير متفقين، كتير مبسوطين مع بعضهم. مش ضروري يعني يكونوا مع بعضهم يعني رجال ومرأة بعلاقة، لا، فيهم يكونوا كمان أي شخصين أصحاب، مثلا صبيتين أصحاب أو شابين أصحاب مع بعضهم، أو حتى أولاد يعني مع بعضهم. العبارة يلي رح نحكي عنها هلأ كمان كتير مهضومة وكتير بتضحك. يعني نحن اللبنانية كتير بنحب نضحك ونمزح ونحن مهضومين يعني أغلبنا. المهم، شو هي العبارة؟ بقص ايدي. بقص ايدي يعني شو بقص ايدي؟ يعني انا مستعدة انه قص ايدي اذا 1 2 3. شو يعني؟ يعني انا اوقات بكون عم بحكي عن موضوع معين هو ما صار، بس انا اكيد انه رح يصير، او انا اكيدة انه يمكن صار وانا ماني عارفة. يعني مثلا مثلا اذا انا بشتغل مع شخص معين وهيدا الشخص ما بحب يشتغل او كتير بطيء بالشغل، وانا جيت طلبت منه طلب، قلت له بليز لازم تعمل هيدا الشغلة، اوكي، لازم تشتغل هيدا الفايل، ما بعرف اي شيء، ورحت. هلا بعدين بعد شوي، مثلا بعد ساعة، في اقول انا انه بدل ما اقول انا اكيد انه هو ما عمل شيء، يعني انا مأكدة انه هو ما اشتغل الفايل يلي انا طلبت منه انه يشتغله. فاذا انا في اقول انه اكيد ما عمل شيء، بس اذا بدي اقول شيء جملة اقوى، شيء هيك قوي، بقول بقص ايدي اذا هو اشتغل الفايل. يعني انا مأكدة انه هو ما عمل هيدا الشيء، لدرجة انه اذا عن جد هو عمل هيدا الفايل واذا عن جد هو اشتغله، فانا مستعدة انه قص ايدي. عبارة كتير قوية، فنحن كتير بنقولها صراحة، كتير بنستعملها دايما، عن جد بتضحك. بقص ايدي اذا عمل شي، انا مأكدة انه بعده ما دقر الفايل وبعده ما اشتغل شي. اخر عبارة رح نحكي عنها اليوم هي كمان مهضومة. نحن بنقول، هي مش عبارة يعني مش مثل، هيدي عبارة نحن بنستعملها بحياتنا، مقولة. يعني نحن شو منقول؟ مش مقولة كمان، لا، ما بنعرف مين قال هيدا الشيء. أول مرة بنقول مثلا انه انا ما بدي اعطي وجه لمحمد، ما بدي اعطي وجه لمحمد. اوكي، شو يعني؟ ما بدي اعطي وجه، هيدا وجه. اوكي، شو يعني هيدا الجملة؟ رح اعطيكم مثل. مثلا انا بشتغل بشركة كبيرة، وفي شخص اسمه محمد بيشتغل كمان بهيدا الشركة، بس مش معي انا، مش بنفس القسم يلي انا بشتغل فيه. وهيدا الشخص مثلا انا بعرف عنه اشياء، او ما بعرف، يمكن ما بيعجبني، او سمعت عنه شي مش حلو، ما بتعجبني شخصيته، ما بتعجبني الطريقة يلي بيحكي فيها، الطريقة يلي بيتصرف فيها، مثلا بيعمل اشياء مش حلوة، شخص مش لطيف الى اخره. فانا فيي اقول انه انا ما بدي اعطيه وجه. شو يعني؟ ما بدي كتير احكي معه، اوكي، ما بدي كتير اخد واعطي معه. يعني مش ضروري كل يوم احكي معه، مش ضروري كل يوم افتح حديث معه، حديث بلا طعمة. اذا انا ما بعطي وجه، اذا انا ما اعطيته وجه، يعني انا اذا كنت كل الوقت جدية كتير معه، ما عم بضحك له كتير، ما كتير عم بحكي معه، فهو ما رح يحس حاله كتير مرتاح اذا كان بده يحكي معي، فرح يضل بعيد. وبالعكس، اذا انا كنت كل يوم بحكي معه، كل يوم بسلم عليه، بضحك له، بحكي معه عن مواضيع بايخة، يعني كيف الطقس اليوم، او ما بعرف شو، مواضيع بلا طعمة،
يعني انا عم بعطيه وجه، يعني كانه انا عم بضحك، عم بعطيه وجه حلو، وعم قل له انت انه ايه فيك تحكي معي ايمتى ما بدك، وعادي كل شي تمام رواق. بس اذا انا ما بعطيه وجه، اذا انا بضل كل الوقت جدية معه، ايه العلاقة رح تبقى باردة، رح نضل نحن بعاد عن بعض مثلا. فانا بقول هيك، ما بدي اعطيه وجه، انه ما بدي اعمل علاقة معه، ما بدي انا كون رفقة معه، ما بدي انا انه نتعرف اكتر على بعض مثلا. اوكي، فايه هيدا كان كل شي لليوم. هول كانوا الامثال والعبارات يلي انا كنت بدي اشرح لكم اياهم. بتمنى تكونوا حبيتوهم وتعلمتوا كلمات جديدة. قبل ما اروح بدي اقول ميرسي كتير لكل يلي عم بيدعموني على يوتيوب وعلى باتريون. اذا بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا الفيديو وكل الفيديوهات، فيكن تروحوا على باتريون وتشتركوا، وخبروني بليز بالتعليقات شو رأيكم انتو بهيدا الفيديو. خبرونا اذا عندكم موضوع معين بتحبوا انه انا احكي عنه. بقدر اعمل فيديوهات بالمستقبل. وشو كمان، بتمنى نهاركم يكون حلو، وان شاء الله بشوفكم قريبا بفيديو جديد. مع السلامة.